مساء الخير عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم حبيت ن partager معكم le dernier jour في ولاية مستغانم و le dernier vlog تماتيك. كنا شوفوا رحنا le centre-ville تاع ولاية مستغانم، درنا كامل هكا منا، شفتوا الجمال تاع البنايات تاعهم بزاف شابين. ومن بعد تيك دخلنا هنا لواحد ال jardin اللي جاي تما برك في ال centre-ville، بزاف calme، بزاف شباب هكا، شغل جاي شغل غابة هكايا، وفيها وين يلعبوا دراري، فيها وين تقعدوا، فيها هكا بلايص شابين تاع هكا تروحوا تقعدوا راسكم. رحنا الدخلة هنايا normalement 5000، je pense 5000 و2000، 5000 الكبار و2000 للصغار. تدو ولادكم يلعبوا à l'aise، ما كانش بزاف بزاف الغاشي، ما كانش، كاين غير les familles هكا تروحو تقعدوا. C'était bien passé. تدو معاكم الماكلة ولا تقدروا même تقعدوا toute la journée، يعني هذيك ال5000 تدخلوها وراكو قاعدين. ومن بعد هذيك مع العشية رحنا للبحر كيما راكم تشوفوا. صورت لكم هكا شوية تاع الاجواء كيفاش كانت. البحر كان vraiment شباب نهار اللي رحنا له هنايا. C'était bien passé، جوزنا وقت شباب. البحر هدايا vraiment sécurisé، يعني كاين الحماية المدنية وهذوك les maîtres-nageurs يدوروا sans arrêt تما. صورت لكم l'écran Total اللي شحال وانا نستعملو، دائما يكون هايل. هاد العام ما بايش علاش ما خرجتش عليا، franchement تحرقت كامل، تبرونزيت، mais bon معليش. ديت تاني هاد la brume اللي البنات اللي يحبوا des brumes sucrées كيما انايا، عجبتني parce que جاية خفيفة وشغل ما تشموهاش partout، هكا فيها الريحة تاع noix de coco. Voilà، هذا هو كان le dernier jour تاعي تما. جوزنا des vacances بزاف هايلين وننصحكم يعني تروحوا لها.